واش كاينين الطراوح تما؟ كتصليو شي طراوح ولا والو؟ ميت على رجلي باش ناخد train. كاينين الطراوح ترى. فرنسا بعد المغرب زعما كاين 7000 جامع. هو البلاصة اللي ساكن فيها انا الجامع بعيد. بغيت نمشي للجامع خصني نضرب واحد 15 minutes ولا 20 minutes على رجلي باش ناخد train. وملي ما نهبط من ال train يضرب بيا واحد 10 minutes بحال هكاك، ناخد بيس يضرب بيا واحد تا هو واحد 10 minutes عاد نوصل للجامع. راه ماشي pratique، فهمتي؟ واخا ال transport موجود ماشي pratique. Alors انا كنصلي في الدار. وزيد التراويح ماشي ضروري تصليهم، خاصك المهم تصلي في الجامع هما الصلوات الاساسيه. اما التراويح راه ماشي، التراويح الرسول صلى الله عليه وسلم صلاهم في الجامع وصلاهم في الدار، ماشي مفروضين هما يصليو. ماشي فريضة تصلي في الجامع، اللي فريضة وتصلي في الدار. تصلي في الجامع هما الفريضه. الفريضة حنا ما قدرناش نصليو في الجامع. كاين شي وحدين دابا في المغرب راه الجامع حداه ما كيصلي فيه حتى شي صلاة فريضه، كيصليش فيه، ولكن التراويح كيمشي يصليهم. كاين شي وحدين انا بعدا كاينو فاش كنت كنريح من داك الحي وانت راه كنبقاو شاد كنتفرجوا شادين كرشنا بالضحك. وبنادم كيصلي العشاء في الدار، العشاء كيصلي في الدار، المغرب كيصلي في الدار، والعشاء في الدار، وكيزرب يمشي يصلي التراويح في الجامع وكنتصدق. لا لا، التراويح محسوبين من النوافل وهذا من الرواتب، فهمت؟ هما ماشي فريضة. الصلوات الخمس اللي فريضة اللي يتصلاو في الجامع، ولكن تعرف بنادم عنده العادة غلبات على العبادة. التراويح شكون اللي جمع عليهم الناس؟ عمر بن الخطاب اللي جمع على الناس، جمع الناس على التراويح. التراويح يقدر الإنسان يصليهم في الدار عادي، فهمتيني؟ كذلك كاين مثلا التهجد. إذا البنادم شنو نقول لك، بنادم بديك فهمتي كيتعبدها بالعادة، فهمتي؟ ما كيتعبدش عن علم. دابا هذا هو المشكل، بنادم كيمشي غير مصيوب. دابا ملي كتجي تشوف مثلا واحد كي قلتي مصلي العشاء في الدار ومصلي التراويح في الجامع، ما معنيتها هو قلبها. وهذا الجهاد من راسو، فهمتي؟ ماشي الجهاد غادي نقولو هذا هو ما قال ليه راسو، لان الجهاد ماشي هذه هي طريقته كيف تكون. ولكن الا راحتي دابا شو هنا الفرق بين المغرب وتما. دابا انت غير باش الجامع غادي تمشي ليه تصلي مثلا العشاء، تصلي شوية التراويح وتزيد، خصك تسافيره train طوبيس واحد 15 minutes على رجلك، زائد ربما واحد 5 minutes ولا 8 minutes على رجلك من وراء ال car، من وراء ال train ومن وراء الطوبيس. ما معنى امتى غادي توصل؟ اذا على هذا الحساب اش خصك نتايا في نفس الجامع تصلي المغرب وتفطر تما وتصلي العشاء والتراوح وترجع في حالاتك. ماشي بحالنا حنا دابا راه كتهبط كتلقى الجامع حداك، شي نعمه. الفرق كبير، نعمه كبيرة. هذا راه بحال داك الشكل اللي دابا المشكل بنادم ما مفرش بين النعمة والحق. بنادم اش عنده؟ الجامع موجود، بمعنى راه حق صافي، شيء عادي ماشي نعمه. مثلا الماء موجود، كتحل الروبيني كيهبط لك الماء، الماء راه حق ماشي نعمه، فهمت؟ مع ان كون ما كانش الاستقرار لا يكون لا جامع ولا ماء. دابا غير الماء ما كتصبش، راك عارف العام السادس ديال الجفاف، الله يرحمنا بشي الشق هاد الايام تجي ان شاء الله. كتشوف بنادم كيدير، بنادم باقي مآمن بأن الماء راه حق، بمعنى راه تزاد عام واحد عامين ديال الجفاف غنوليو ما عرفتش نديرو، غنوليو نستوردو الماء. مع عندنا ال rendement، مع عندنا ديك القضية ديال تحلية المياه، المحطات ديال تحلية المياه هضرة أخرى عاوتاني، لا من ناحية ال rendement ولا من ناحية التكلفة لا من ناحية ال qualité ديال الماء في ذاته. هنا في الأول وفي الآخر غنقولو بنادم ما عرفش النعمة. دابا انت من فرنسا شو الجامع شحال بينك وبينه باش توصل؟ لأن راه كتفطر كتجلس على خاطرك كتهبط تمشي للجامع direct. شو سبحان الله. ترى الناس القدام كيعاودوا المغرب راه كان المجاعة، راه بنادم كان ما ياكل. قبل كنت تفرجت واحد الشيباني كان مع داك البرنامج كيدير داك عطير، واحد الشيباني عنده شي 100 عام جالس مع عطير بدا كيسول فيه كيقول لي نتوما كيفاش كنتو كتصوموا وشحال هادي. قال لي ودي انا راه ما كان والو، كان الجو. قال لي كنا كنفطروا بالشعير والماء، وبعد مرات قال لك ما كنتسحروش كاع، ما كنلقاو باش نتسحروا. اما دابا قال لي مولا الخير موجود، قال لي الخير فاضل، الماء موجود، كلشي ولا موجود. قال لي ما كنا كناكلو والو، قال لي ما كناش كنلقاو باش نفطروا. قال المخير كيفطر بالحسوه. هادشي راه كيهضر هو حيت هو راه عنده راه مدوز الاستعمار، مدوز عام البون، عام الجوع. قال لك عام البون، قال لك الجوع، قال لك بنادم كان جيعان، وبنادم قال لك كان عامر قمل، كانوا كيشدو القور كيجيو كيبقاو يرشوا عليهم سميتو، يرشوا عليهم لانه بنادم كان غارق بغرقوت، وكيعطيوهم بون كيمشيو يشدو على الصب باش ياخذوا مع شحال ديال الشعير ولا شحال. قال لك قال واحد المرة قال لك كانت عندهم عبره ديال الشعير باش يعطيو للحمار وداك الشيء يوكلوه، قال لك شدوا النص ديالها، شدوه قلاوه وكالوه، هي اللي باش فطروا وتسحروا. ولكن هادشي vrai، حيت انا الناس القدام في المغرب كان المجاعة صاحبي، ولكن هادشي ملي دخلت فرنسا، قبل من فرنسا ما كانش المغرب، كان المغرب كان الناس كان عندهم الخير، فرنسا طاحنا جبوهم. لا، هذيك القضية ديال عام البون هذيك الحرب العالمية الثانية واقيلا. اللي كان هو انه فرنسا الماكلة اللي كاينه والمحاصيل كامله، الغلة ديال العام ديك الصابه داوها l'Europe على قبل الحرب، فهمتي، العسكر الى اخره. المغاربة ما بقى لهم والو، ايا باش ولاو كياكلوا الخبيزه وكانوا كياكلوا يرني الى اخره. ولكن دابا الا قارنتي دابا الحمد لله، ترى بنادم هو كيمرض غير بالماكله حاليا، بنادم كيمرض غير بالماكله. ودابا اللي كتلاحظ هو انه الخير فاش وجد، اول حاجة ولا اللهطه. الخير فاش وجد بنادم ما بقاش كيحمد الله. دابا نعطيك مثال، دابا انا الدري كيعاود ليا كيتم جاي على طريق البحر، كيتلاقى مع شي مريصه ولا هذا. قال لي مثلا عندك بحال ديك النفعه ديال البحر، سميتها، نسيت الاسم ديالها كاع. المهم حوته ديال هاد النفعه ديال البحر، المرينيه، المرينيه. قال لي فاش كنت كنتم جاي كندوز لشي مريصه، قال لي بشحال كنت كناخدها؟ بياسه. كان كياخدها ب 30 درهم، دابا البياسه ما بقاتش بياسه ب 30 درهم. اش ولات؟ ولات الكيلو، الكيلو 1000 ريال. بمعنى البياسه كتكون فيها مثلا 4 كيلو، 5 كيلو، وحسبها نتايا، 5 ضربها ب 1000 ريال راه 25000 فرنك. شو هو الوقت باش وجدات الامور؟ الناس جات. هذا نقول لك حاجة بسيطه، كتمشي لبين الناس من بوهيوف، كتمشي لاسيد الناس بوهيوف، وانت الناس والخير موجود على الساعة. وانت انا نعطيك فيها مات كورونا، انت بنادم هاجم على الهريات وهاجم على بيم وهاجم على مرجان. تقول اصاحبي اليوم الاخير، كنعيشو اليوم الاخير. على داكشي اللي كتفرج فيه ديال Mad Max الى اخره، ربما شي حاجة اكثر عندنا حنايا. ملي كتجي تقارن بحال هكا كتلقى كي قلتي شو الناس القدام، شو الفرق اصاحبي. الناس القدام راه دوزو الجوع ولكن ما كانتش اللهطه. الناس ديال هذا الوقت ملهوطه والخير كاين. شو سبحان الله، انا اش كيبان لك؟ ماشي الوقت زيادة ولا خيابة، الإنسان كيبقى هو هو، والإنسان خايب والوقت كتزيان، الوقت كتزيان، الإنسان خايب، الوقت خياب، الإنسان خياب أكثر. إذا المشكل عندنا في الإنسان أصلا، بنادم ما عارفش اللعبة كاع. دابا الحمد لله حتى داك اللي ما عندوش يقدر يديباني راسو، مثلا البيضة درهم، فهمتيني، تقدر ديباني راسك بشي حاجة ساهلة ما تقصر. بنادم ما كيجوعش هنا. وعكس واحد القضية فرنسا اللي جا فيها، وبنادم كيجي من فرنسا وكيجي ملهوف على الماكلة هنا، وهادي شفتها بعيني. ودي اش نقول لك، انا.